السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا الفيديو غادي نديرو تمارين تطبيقية على المعادلات، يعني دي زيكزيرسيس دابليكاسيون اللي غادي نخدمو فيهم لي زيكواسيون ولا ندخلو فيهم لي زيكواسيون. داكوغ، عندنا هذا تمرين من لو مانويال ماكسيمات الصفحة 122. نشوفو التمرين 31. par exemple. Avec un fil de 40 cm, on a formé un rectangle dont les dimensions sont sur la figure ci-dessous. يعني بواسطة واحد الخيط الطول ديالو 40 سنتيمتر كونا واحد المستطيل اللي الأبعاد ديالو مذكورة في الشكل التالي. شوفوا معايا الشكل، هذا هو العرض وهذا هو الطول. خاصنا نخدمو هنا واحد ليكواسيون اللي غادي نلقاو بها الحل ديال الأبعاد، لأن السؤال عندنا هو حدد أبعاد هذا المستطيل. داكوغ، نبداو بسم الله. عندنا القاعدة اش تقولنا؟ لو بيريمتر ديال المستطيل أو لا محيط مستطيل هو طول زائد العرض في 2. هنا المحيط اللي عندنا هو 40 سنتيمتر، دونك 40 سنتيمتر إيكال الطول. شحال عندنا؟ الطول هو إكس بلس 7، العرض هو إكس بلس إكس، لو تو فوا 2. دونك الطول أو المحيط يساوي الطول زائد العرض في 2. المحيط معطينا لأنه هو اللي دورنا على المستطيل، والطول هو عندنا الطول وعندنا هنا العرض. غادي نحصلو على معادلة، يعني 40 تساوي إكس زائد إكس هي 2 إكس زائد 7 في 2. هنا غادي نقسمو على 2، عطينا 40 على 2 تساوي 2 إكس زائد 7 في 2 مقسمة على 2 تساوي 40 على 2 هي 20. هنا 2 بتمشي مع 2 بتعطينا هي 2 إكس بلس 7. غنديرو هنا ناقص 7 في الطرفين بجوج، بتعطينا 20 ناقص 7 تساوي 2 إكس بلس 7 موان 7. غنضيفو ناقص 7 هنا وناقص 7 هنا. من بعد غادي نوليو هاد المراحل غادي نتجاوزوهم، بعد التدريبات غادي نتجاوزو هاد المراحل. بتعطينا 13 إيكال 2 إكس، دونك إكس X égale 6,5 cm. C'est-à-dire la longueur égale à X plus la longueur قلنا est égale à X plus 7 هي اللي عندنا في الشكل est égale 6,5 plus 7 égale à 13,5 cm. هذا هو الطول. لا لارجور اللي هي العرض، لارجور ترمزو لها ب L صغيرة est égale à X égale 6,5. ما يكونو هنا حددنا الأبعاد ديال هذا المستطيل، لي ديمونسيون هما الأبعاد باللغة العربية.
واضح. ندوزو للتمرين الآخر. التمرين رقم 34. Les dimensions d'un triangle sont 11 cm 15 cm et 21 cm. يعني الأبعاد ديال واحد المثلث، يعني طول الأضلاع ديالو على التوالي هو 11 سنتيمتر 15 سنتيمتر و 21 سنتيمتر. On augmente chacun des trois côtés de ce triangle d'une mesure x. يعني هاد القياسات كل قياس ضفنا عليه واحد العدد x بالسنتيمتر. De façon que son périmètre soit égal à 48,5. يعني مجموع الأضلاع ولا هو 48.5. يعني المحيط تاع المثلث. السؤال هو حدد قيمة x. هادشي غادي نحولوه إلى متطابقة هامة، إلى معادلة من الدرجة الأولى بمجهول واحد. بيان. نديرو هنا إكزيرسيس. trente-quatre page 123 maxi math. غادي مرة نختار لكم تمرين من كل مقرر. داكوغ. قالنا عندنا واحد المثلث، غادي نرسمو الشكل ديالو. مثلث الأبعاد ديالو على التوالي، كاين عندنا 11 15 21 سنتيمتر. اشنو ضفنا عليهم؟ كل محيط المثلث هو مجموع الأضلاع، يعني لو بيريمتر قلنا ولا تساوي 48.5 حسب التمرين سنتيمتر. تيساوي لنا مجموع الأضلاع، يعني الضلع الأول هو 11 زائد إكس لأن ضفنا عليه إكس، زائد 15 زائد إكس، زائد 21 زائد إكس. هادو هما الأضلاع اللي ولاو لنا عند المثلث فاش ضفنا عليهم القيمة ديال إكس. ولات عندنا متطابقة معادلة من الدرجة الأولى بمجهول واحد. البيريمتر هو 48.5 تساوي إكس زائد إكس زائد إكس، يعني شحال عندنا؟ 3 إكس زائد 11 زائد 15 زائد 21 تساوي زائد 47. اللي عندنا هي 48.5 ناقص 47 تساوي 3 إكس، ومنه إكس يساوي 1.5 مقسمة على 3 تساوي 0.5 سنتيمتر. دونك القيمة اللي أضفنا لكل ضلع هي القيمة ديال إكس يساوي 0.5 سنتيمتر. مفهوم؟ نشوفو التمرين الآخر. Hicham a 250 dirhams de plus que sa sœur. نكتبو l'exercice. Exercice 35. Hicham
a 250 dirhams de plus que sa sœur. Si on ajoute 100 dirhams à chacun des deux frères, la somme qu'aura Hicham sera la double de celle de Nadia. Détermine la somme de Nadia. Bien. غادي نحددو أولا سوا X هو la somme de Nadia. المبلغ اللي كاين عند نادية. دونك المبلغ تاع هشام شحال بيكون هو X بلس 250. هو تكون هي لا somme de هشام. مفهومة؟ قلنا في التمرين si on ajoute 100 dirhams à chacun des deux frères. يعني إلا كل واحد ضفنا ليه غادي تولي عندنا هي إلا كانت عندنا X بلس 200 X بلس 100 هادي لا somme ديال نادية زدنا عليها 100 بتساوي لنا وضربناها فوا 2 بتعطينا هي لا somme de هشام X plus 250 plus 100. مفهومة؟ هادي هي لا somme تاع نادية، هادي لا somme ديال هشام، زدنا عليهم بجوج 100 وتتولي عندنا لا somme ديال هشام تساوي دو فوا لا somme اللي عند نادية. مفهومة؟ نطبقو القاعدة تعطينا 2x plus 200 égale à x plus 350. بتعطينا x égale 350 moins 200. يعني x égale 150 dirhams. مفهومة؟ هنا نقصنا، هنا تنقصو x من هاد الحد ومن هاد الحد تعطينا هادشي 2x ناقص x تعطينا x، وهنا x ناقص x تعطينا صفر، وهنا هو أضفنا درنا موان 20. هنا موان 20 مع موان 20 تعطينا زيرو، وهنا 350 موان 20 صافي. هي هادي لا somme دو نادية. داكوغ، نتمنى يكون هادشي واضح ومفهوم. درنا هنا تطبيقات المعادلات في هاد التمارين اللي شفنا اليوم. ميرسي بوكو et à la prochaine.